مساء الخير. لو تام تاع اليوم سي لي غاتو اون فورم دو مايو. هاي نشوفوا المقادير ومن بعد الوصفه. Alors, اول شيء نبداو به سي لا جينواز ولا توت اوتر غاتو اللي تحبوه. دونك انا جو لا بريبير بار لا جينواز 2 جور افون. دونك نبداو كوم دابيتود نحطو بياض البيض في لاكوف دو بيتران ولا دو باتور، نديرو لها قرصه ملح ونطلعو لي بلون دوف. كي يبدا لو ميلونج موس نضيفو السكر على 3 دفعات حتى تولي عندنا اون بيل مورينغ بيان فيرم. ومن بعد نزيدو لي جون دوف واحد، و يفو با اوبليي نقصو السرعه تاع لو باتور ولا تاع لو بيتران باش يتخلط لنا مليح الخليط. كاين بزاف اللي ما تنجح لهمش لا جينواز باسكو جوستومون ما يطلعوش اسي لو بلون دوف، دونك ويتقلقوا. دونك هذا باش تطلع البلون دوف تو تاخذ منا واحد 10 دقائق. هذا دون ان بيتران. الوغ باتور سي بارفوا ان بو بلوس. بون انا درت 10 بيضات في لا فيديو، مي حطيت لكم 15 باسكو زدت ان ايطاج. جو فولي كو لو غاتو سوا بيان غران. فوالا اني ضفت لي جون دوف. دركا راح نزيد لا فارين بيان سور تو طون لا تاميزون كيما مولفين نديرو انصامبل. دونك فوالا افيك لو فوي بيان سور ماشي افيك لا ماريس. دونك عندي ان ريكتانغل راح نديرو ان ريكتانغل اونترمي. درت بيان سور لو بابي دو كويسون توت اوتور. هنا ما حطيتش الالومنيوم لتحت بور بوشي لو باسكو لا جينواز ما تخرجليش كي يكون حاطه انا سيركل اونترمي ولا هنايا ريكتانغل ولا هادو تاع لي زونترمي ما كانش لو فون ما تخرج. بصح الا ديروا باغ اكزومبل مولي كيك ولا ديروا فوالا. دركا لا كريم او بور هذه سي اون كريم او بور راح نحضروها. سي اون كريم او بور سبيسيال وين فيها une étape 1 راح نديرو لا مورينغ ايطاليان، و l'étape 2 سي لاباراي ا بومب ولا لا بات ا بومب. دونك اون فيت اوليو نحطو كاع البيض ونديرو له لو سيرو ونزيدو له لو بور، نو هنا راح نديرو لي بلون دوف وحدهم ولي جون دوف وحدهم. تعطينا اون كريم او بور تري ليجير. دايوغ يقولوا لها لا كريم او بور تاع كريستوف فيلدر. دونك راني درت لو بلون دوف راكو تشوفوا راني بديت نطلعو. بيان سور نبدا نطلعو حتى باسكو جي بريباري لو سيرو كيما راكو تشوفوا راهو قاعد يطيب. كي يوصلنا لو سيرو 117 درجه راكو تشوفوا نحبطو على لي بلون تاعي اللي طلعوا لي اللي كنت طلعتهم. كي يوصل لو سيرو 110 دوغري ياك يوصل 110 دوغري نرفد لو اسمو لو سيرو تاعي وجو لو فيرس في لي باغوا تاع لو سالادي. ما نحطوش مع لو فوي، سينو كون نحطو مع الفوي دوك حيطرش ليه كاع لو سالادي و جو بيرد لا ماس دونك ما تطلعليش مليح. vous avez vu que je dois obtenir un bec la meringue تاعي. La deuxième étape c'est l'étape تاع l'appareil à bombe. donc je fais la même chose. ندير ان سيرو حتى يوصل 117 درجه. نكون بديت نخدم شويه لي جون دوف ومن بعد نحط لو سيرو على لي جون دوف. شوفوا انا ندير اون كريم او بور. دونك مو جو في يوتيليزي دو بور ما جو يوتيليز با لا مارغارين في لا كريم او بور. دونك لو بيان سور لو بور تاعنا لازم يكون بحراره الغرفه باش بور ايفيتي هذيك ليتاب وين لا كريم او بور تاعنا فا غريني تولي هكذا ماشي متجانسه. مي كون حتى صرات لكم ماشي مشكل زيدوا ضربوها بيان باش ومن بعد الفايتر ليجير وطلعوها. كاين ميم اللي يطلعوا لو بور هذا وحده يطلعوه وحده ياك افون دو لانكوربور. شوفوا راني حطيت لو سيرو مع لي جون دوف. فوالا نخدموا بيان حتى يولي عندنا ان ميلونج. دوك يبيض ويدير لنا كوم ان روبون. داكوغ راني شفتو هنا مبان لكم في لا فيديو راني درت لا بات داروم كافي. فوالا تقدروا تحطوا بات دو بيستاش، تقدروا تحطوا بات داموند، بات دو نوازيت سكو فو فولي، ولا بات تاع حاجه اغوم توت اغوم. دونك هنا راني حطيت لو بور يكون على حراره الغرفه كما قلت لكم، ولا دو بريفيرونس ميم تكونوا طلعتوه وحده هكذا. ça va vous donner une crème encore plus légère. Voilà, هنايا la crème au beurre il faut que تخدم très bien ou de préférence في un pétrin parce que le batteur دوك تعياو. Voilà, donc راكو تشوفوا le mélange تاعي l'appareil à bombe مع le beurre. راني je vais lui
انكوربوري واسمها لا مورينغ ايطاليان تاعي. دونك هذه تقدروا ديروها في لا كيو دو باتور، صدير تحطوا هذا في هذا وتخدموه، ولازمش يكون لو باتور يكون تري رابيد. فوالا دونك هذه كنت نستعملوا هذه انايا اون جينيرال نستعملها جوست نقطع الكاطو نستعملها، سينو ولا تقدروا تحطوها بوشادو يدخلوها في فريجيدير 15 مينوت نورمال وتستعملوها. بصح الا تخليوها 2 جور ولا 3 جور ولا بليزيور زور يفو لا رباتر. فوالا ها هو الكاطو تاعي وجد لي جلي ديمولي كوم فو فوايي. اون فوا يبرد بيان نقطعو، انا هنا قطعته على زوج وزدت بور 5 كوف زدت. دونك ça m'a fait 2 étages. Donc 3 couches 2 étages. Alors voilà, دركا عندنا لا غاناش دو كوفرتور اللي حنغلف بها لو اسمو لو غاتو تاعي قبل ما نحط لا باتا سكر. بيان سور كاع لي غاناش سو باتا سكر مازمش يكونوا مونطي. فوالا ندير اون غاناش دو كوفرتور. بيان سور المقادير ماشي كيما لا غاناش نحطها اون فوراج و دو بلوس ما نطلعهاش. فوالا كاينه اون فيديو تفصيلي لي غاناج دو فوراج اي دو كوفرتور تسيبوه في لاشين تاعي، نورمالمون حنحط لكم الرابط. ها هو كيفاش نخدموها. دونك تقدروا ديروا غاناج كوفرتور نوار، شوكولا بالون كوم فو فولي. دونك دركا بور لو غاتو دركا انا لازمني لو غاباري تاع لو مايو باش ما يكونش باش يكون متجانس. خديت ان غاباري من الانترنت جلي امبريمي كوم فو فوايي. بون لو مايو هذا تاع لو غاباري شويه قصير، انا حبيته ان بو طويل بصح المهم يكون لو الى ان سانس صدير يشبه لو مايو. فوالا اني قطعت ان سو ان بابي كارطون. فوالا دوك نحطو تحت لو غاتو. بيان سور ندير لا غاناش باش يلصق لي. Voilà, donc il faut bien sûr préparer un sirop à la vanille ou au café ou comme vous voulez, le goût اللي تحبوا. les ganaches تاعي alors ganache le crème au beurre, la ganache au chocolat ou les ganaches de couverture كاع sont prêtes. donc la ganache au chocolat ou ما درتهاش معاكم بصح حطيت لكم المقادير راكم تصيبوا طريقه التحضير تاعها واسمها تصبوها اون فيديو بلوتو سبيسيال فيها لي غاناش دو فوراج. دونك المقادير نفسهم ماشي مقادير صدير سي لا كريم ليكيد افيك دو شوكولا بصح ماشي كيما غاناش دو كوفرتور كيفاش تخدموها اي تو سي المقادير تاعهم سي ان بو ديفيرون. فوالا باسكو اون ا بلوس دو كريم que de chocolat. Alors راني حطيت la ganache de couverture tout autour du maillot. Voilà ندير دو نيفو باش باسكو هذا يفو يحطوا في بالكم بليس كوم ان مور. مازمش الفوراج راكو ديروه لداخل مازمش يخرج يترافيرس لو مور باش من بعد vous n'aurez pas de problème كي تجو تليسيو فوتر غاتو. دونك راني نص راني درت كريم او بور كافي والنص راح ندير غاناش شوكولا ولي. Voilà, donc le fourrage, puisque vous mettez de la pâte à sucre, ma dérouge crème chantilly, parce que c'est très léger, le risque bactériologique est عالي. Bon, أنا ندير de la ganache montée. أنا ندير la ganache montée sous pâte à sucre parce que quand on prend les dispositions كيما un gâteau normal تاع la pâtisserie لازمش يطول على من نحطوه longtemps hors du frigo. Il y a ما كان حتى مشكل. Voilà, donc vous voyez très bien que bin les fourrages taillés ou le mur راهم au même niveau. donc le fourrage taillé ماحش يخرج لي. Voilà, دركا راني درت لو كروسيون براليني فويتين ولا تحبوا ديروا دي زاموند كونكاسي ديروا كراميل او بور سالي واش تحبوا كم ou sinon vous mettez rien, vous mettez juste le fourrage. Voilà. دايوغ راه عندي فيديو تانيك سبيسيال على لو كروسيون برالين فويتين هناك نعلمكم واش كيفاش ديروا لا فويتين لو برالين تو. فوالا دونك راني في لا دوزيام كوش حنديرها ومن بعد نغلق لا تروازيام كوش تاع لو غاتو تاعي. و بيان سور جو في emprisonner les miettes avec la ganache de couverture taillée. Voilà, donc هنايا في les maillots et tout, faut pas être très regardant في le lissage et tout parce que c'est ماشي حاجة, c'est pas comme un gâteau de mariage ou un gâteau de c'est-à-dire il faut que ce soit net, que ce soit bien fait, oui. بصح ما faut pas être très regardant parce que c'est ها هو شوفوا هنا c'est légèrement bombé mais ماشي مشكل. Voilà, donc هنايا je voulais au début نقطع هنايا donc vous aurez pour lisser et tout. أنا درتها خليتها في الفريغو 2 fois
2 fois و à chaque fois نزيد انا ولا لا فينيسيون دوغري دو فينيسيون اللي نحب. au début كنت راح نقطع في لي كوتي تاع لو غاتو pour que ça fasse la forme du maillot باش يبانوا لي مانش. ومن بعد je voulais pas perdre du gâteau donc درت كانت عندي لا جينواز زدت لها لا غاناش شوكولا ولصقت لها كوم دي مانش فوالا وغلفتها au lieu de faire un sculptage je sculpte encore et tout نقطع من الغاتو et tout. donc هنا قطعت غير au niveau du cou فوالا باش يبان لو رادكو هذاك. دونك راني قطعت كوم فو فوايي بصح لازم الغاتو يكون خرج من الفريجيدير يكون شاد روحو تري تري بيان. فوالا ها هو احنا كملنا لو فوراج بلوتو لا كوفرتور دو غاتو. دونك لازم ندير الكريسكو بور فيغ اديري باش تلصق لي لا باتا سكر مع لو غاتو. شوفوا جو لوندوي بيان. الا ما عندكمش لو كريسكو تقدروا تستعملوا بيان سور مارغارين دو فويتاج ولا السمن. فوالا درك لا باتا سكر. لا باتا سكر عندي فيديو تفصيلي في لا قناه تاعي على لا بات سكر في ميزون سون كونسيرفاتور بنينه ماشي على با نغو. كاين دي بات سكر في الكوميرس بصح ملاح بصح الغو تاعهم incroyable. Donc voilà, vous pouvez la faire. L'exigence de la pâte à sucre, c'est que المقادير لازم يكونوا vraiment بدقة. ومقادير انا وريت لكم واحد لا cuillère mesure تقدروا تستعملوها par exemple pour le tylos parce que هو le problème c'est le tylos 3 grammes de tylos. alors ou bien vous faites تشريو هاد لا كويير ولا خذوا وزنوا 5 غرام ونقصوا لها ابوبري لا موitié ça vous donnera 3 غرام تاع تيلوز. هكذاك vous n'aurez pas de problème parce كاين اللي داروها وقالوا لي تشققت لهم سي باسكو كثروا لو تيلوز. دونك فوالا اني حليت بيان سور ما باتا سكر. شوفوا لي فاسيل ديتيليزاسيون بورتو هنايا ما حليتهاش اسي كوم الي الاستيك. دونك حبطت لي لو كوتي نخدم بهذيك لا سباتول هذيك حتى حبط لي او نيفو لو نيفو. دركا انايا كوم ديكوراسيون جي في كيك شوز دو تري سامبل درت اون امبريسيون اليمونتير. فوالا دونك ان كونساي كي ديروا اون امبريسيون اليمونتير حتى تغلفوا الكاطو تاعكم باش فو كوموندي فوتر امبريسيون هكذاك باش تعرفوا اكزاكتومون شحال لو غاباري وشحال لازم لكم باسكو كومام سي دي شوز كي كوت شير الوغ فو ميو تكونوا سور دو فوتر كو. دونك هنا حتى كي قطعوها بالفيلم بلاستيك تاعها ماشي نحيو لها الفيلم بلاستيك ومن بعد تقطعوه بالسيزو. نوبليي با كو سي دو سكر. وكي ديروها لا ديرنيير مينوت بون تقدروا تحطوها شويه في الفريجيدير مي تكون وحده الفريجيدير تاعها اي تو سي ديكونسيي. دونك انا نديرها في الفريجيدير تاعي ما كان عنديش مشكل بون مي كيلكو زور مي اون جينيرال جو كول مي امبريسيون اليمونتير لو جور ميم. فوالا درك احنا كملنا الكاطو تاعنا درت هذيك لامبريسيون اليمونتير كوم فو فوايي. دونك alors voilà le maillot تاعنا راهو واجد. لا بروشين فوا نديرو لي بوبس كيكس لي ماغنوم كيكس. اذا عجبتكم الوصفه ساعدوني بان لايك ان سبسكرايب. سلام.